السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، اموركم هانيه. المحل كتعرفوا فين كاين، مدينه قديمه سمارت في كازا. نمرة التليفون هي 061 57 24 97. اليوم جبنا لكم شي حاجه ديال البرد ان شاء الله، ومرحبا بالجميع. غنوريكم شنو كاين. غنبداو بهاد لافيست ان شاء الله. هادي ديال البرد سخيخنه، فيها اللوين ديالها كحل بالكري، كتجي عندها صدفه وحده، كتقدروا تلبسوها سبور وتلبسوها كلاس. دو بوش القدام هاهما، الثوب ديالها ستريتش، الثمن ديالها 50 درهم. لي طاي اللي فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين هاد البيض ديالها حتى هو الثوب ستريتش، دائما صديفه وحده، نفس الموديل. ها هي لي طاي اللي فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج، ولا ماتيغ ديالها كتيره هانتوما، والثوب سخون. كاين هاد القبيات هادو كيجيو طوالين، كيجيو زوينين بزاف. شوفوا قدام شويه قصير، ولكن هي طويله اصلا، طويله. فيها الديزاين فهذا في القب. الثمن ديالها 120 درهم، ولي طاي كتلبس من 40 حتى ل 48. نتوما شوفوا العرض اللي فيها. كاين هاد اللون، كاين هاد الغوز، عندها الطبعه في اليد. هانتوما دائما طاي ستوندار من 40 حتى ل 48، والثمن ديالها 120 درهم. كاين الكري هانتوما، كاين هاد الاورانج، متيسعين وغاديين هانتوما. وكاينه كحله هانتوما، دائما الثمن 120 درهم. كاين هاد الروج، هذا الروج زوين ديالها بزاف، كاع اللوينات بحال هكا واعرين، غير كل واحد كياخذ له اللي كيعجبو. كاين هاد الفيربو هانتوما، الثمن دائما 120 درهم، ولي طاي كتلبس من 40 حتى 48. كاين هذا الموديل هذا، حتى هو كيلبس من 40 حتى 48، والثمن 120 درهم. كاين بلو سيال، دائما اللي طاي من 40 حتى 48. كاين البوردو، كاين هاد البوردو حتى هو فيه من 40 حتى ل 48 46 48. هي كتجي طويله. هادو دائما تقدروا تلبسوهم مع دي كولون، تقدروا تلبسوهم مع جين سليم، مع سوال ديال السيرفيت اللي بغيتو. الثمن دائما 120 درهم. كاين هاد اللون هذا، ولا ماتير ديال سخوفنا.
كاين بلو سيال. شحال دابا تهرس هي واحد وانا عندي 4 والو. كاين هاد الكراميل، هاد القافي كيتسمى ماشي كراميل حيت فرونسي هذا الكراميل. دائما لي طاي ستوندار كيلبسو من 40 حتى 48 والثمن 120 درهم. كاين لو روج، كاين هذا فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالو 100 درهم. هذا كيجي قصير على الاخرين، تا هو قطن 100%. وعندي السوال ديال السيرفيت اللي غيجيكم معاه. الا بغيتو ديرو اونصومبل السوال 100 درهم. هو فيه مجموع من التحت، والقبيه 100 درهم، يعني لونسومبل كدير 200 درهم. السوال كاين هاد الكري هذا تا هو ديال 100 درهم، فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، تا هو كوطون 100%، دو بوش قدام، وعنده هاد السواد كيتجمعو. والطوندونس اللي كاين هاد العام انهم فيهم لاستيك لتحت كيكونوا مقبوطين. وهذا راه وريتو لكم، نعاود نبينو لكم مزيان. هذا فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. الاكس لارج ديالتو البنات كتلبس حتى الدوبل، واللي بغات تلبسو بوي فريند لارج خاصها تاخد طاي كبر منها باش يجيها لارج مزيان. كاين هاد لي كولو البنات هادو سبور، كتقدروا تلبسوهم مع دوك لي بونطا لي جوكينغ اللي وريتكم لي او القبيات اللي وريتكم، تقدروا تلبسوهم معاهم. هذا كي ستريتش، كيجي طاي اوت ولا ماتير ديالو سخونه، شوفوا كيجي مقبوط من التحت، كيجي زوين بزاف وكيتير مزيان. فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج حتى دوبل اكس ال، لانه هو كيتير، يعني مولات 40 كتلبس فيه غير 38 وغادي بحال هكا. اكس لارج ديالو 44 يعني كتلبس 46، والثمن ديالو 100 درهم. كاين بلو مارين، كاين هاد السومو هذا الموطا ديالو حتى هو دائما لانتيغ ستريتش، وكيجي طاي اوت ولي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج حتى الدوبل اكس لارج، والثمن دائما 100 درهم. كاين الكغي هو هانتوما، ولا ماتيا سخونه، ها هي القطن ديالو مارقيقش، الثوب ديالو كيما بحال السوال ديال السيرفيت، هو كيتجي لاصق. نفس لي طاي من السمول حتى الدوبل اكس ال. وكاين الكحل ديالو ها هو هانتوما. كاين هاد البونطالون طاي اوت، كنت دوزتو لكم البنات ما فيهش هاد الفتحه هذا فيه لافونت لتحت، كيجي محلول ها هو. شوف هذا كيجي واعر في اللبسه، والاكس لارج ديالتو كتلبس حتى 48 مثلا. هذا اكس لارج، هانتوما شوفوا قداش، شوفوا يعني هذا كيتيري مزيان لا ماتيغ ديالتو، وكيجي طاي اوت، كيجمع لا طاي بحال لابسه امكان، كيجي زوين بزاف. وكان عندي ما فيهش الفتحه، ودابا هادو اللي جبنا دابا جداد فيهم هاد لافونت القدام. هادي هي الطوندونس اللي كاينه، لي طاي اللي فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، وقلت لكم الاكس لارج كتلبس حتى 48 والثمن 100 درهم. بالنسبه لهاد لي غوب البنات كنت جبتهم وسالوا ليا، وبزاف الناس اللي جاو على قبلهم بغيت نعاودهم في هاد الفيديو باش يجيو ليهم. كاينه هاد لاغوب هادي اللي كنت وريتكم فيها 46 48 50 حتى 52. كاين الزيتي، شوفوا البنات الطول ديالها ها هو، لا ماتير ديالها سخونه، غادي تقدر دير مع غير بودي في البرد بالكميمات. كاين الكحل ديالها، الكحل ديالها عندي فيه غير شي 2 بياسات، غتكون فيه
شوفوا هانتوما اللي بغات دير لا سميطه كديرها لها، اللي ما بغاتش بلاش. مع في هاد لي بلي هادو هنا القدام كتجي زوينه، ولا ماتير ديالها سخونه، والثمن 100 درهم. ولي طاي دائما كنقول لكم من 46 حتى ل 52، بارفوا كتلقاو عندي 54 56. كاين الغوز هانتوما، إلا عجبتها شي حاجه تسكرينيها وتصيفط لنا في 061 57 24 97. والمحل راكم عارفينو، اللي بغات تجي عندنا مرحبا بها. كاين هاد السيرفيطات غرون طاي البنات، هادي الحاجه هاهو شوفوا غرون طاي، وفيها هاد الفتيحات هنا في الجنب. نوريكم السوال باش تشوفوا القياس قداش. هادو البنات 46 48 50. ولتحت البالمه مطلوقه ما مزيره، ها هي السوال 100 درهم، وفوق 100 درهم، يعني لونسومبل 200 درهم. كاين هاد الموف، واحد الحرام عاود تيترجم، تيقول لنا ترجم لكم باش تقول لكم المشتا، تقول لكم كاين هاد اللون الحرام. هانتوما. هادي الفوق 100 درهم والسوال 100 درهم، لونسومبل تدير 200 درهم. كاين هاد لو فير والطولطوا لين البنات مستورين. هانتوما وفيه الطول والبالمه عريضه، ماشي دوك اللي مجموعين من التحت. دائما الثمن فوق 100 درهم وسوى 100 درهم، يعني لونسوم تدير 200 درهم. اللي عجبتها شي حاجه تجي ليها مرحبا بها، واللي بغاونا نصيفطوا لشي حاجه كان ليفريزون كاينه في خارج كازا كاع جميع المدن. ومرحبا بالجميع، واعانكم الله، تهلاو في راسكم.